السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنقوم اليوم بحل تدريبات درس القراءة، درس هواية أحبها. أتذكر 1. ما حق الطفل الذي حصلت عليه تيماء في القصة؟ الجواب: أن يرسم. السؤال الثاني: أين مارست هوايتها؟ الجواب: على رمل الشاطئ. السؤال الثالث: كيف حلت تيماء مشكلتها؟ الجواب: بالصبر. سننتقل الآن إلى فقرة الفرق بين الاسم والفعل. تحدثنا في الحصص الماضية عن الاسم والفعل، وقلنا الفعل هو أي عمل أو فعل نقوم به، والاسم اسم. الآن لدينا طريقة للتمييز بين الاسم والفعل، وهي الاسم يقبل التعريف، أي إذا أدخلنا عليه التعريف يقبلها، أما الفعل لا يقبل التعريف. حسنا، الآن لدينا هذه الأمثلة أمامنا، سندخل عليها التعريف، إن قبلت فهي اسم، وإن لم تقبل فهي فعل. مثال الأول: سبورة، سندخل عليها التعريف السبورة، قبلت التعريف فهي اسم. ركضة، سندخل عليها التعريف الركضة، الكلمة أصبحت غير واضحة المعنى وركيكة، إذن فهي فعل. كتاب، الكتاب، قبلت التعريف فهي اسم. يمشي، اليمشي، لم تقبل التعريف فإذن هي فعل. قصي، القصي، قبلت التعريف فإذن هي اسم. أرسم، الأرسم، أصبحت الكلمة ركيكة فإذن هي فعل وليست اسم. قلم، القلم، قبلت التعريف فإذن هي اسم. سننتقل إلى فقرة الأفعال وأنواعها. يوجد للفعل 3 أنواع، وهم: 1. الفعل الماضي، 2. الفعل المضارع، 3. الفعل الأمر. إذن يوجد للفعل 3 أنواع: الفعل الماضي، الفعل المضارع، الفعل الأمر. الفعل الماضي. الفعل الماضي يدل على عمل حصل في الزمن الماضي، يدل على عمل حصل في الزمن الماضي. حركة آخر الفعل الماضي الفتحة، إذن دائما حركة الفعل الماضي الفتحة. مثال: كتب، رسم، ركض، مشى، لعب، أكل، نام، استيقظ، سبح، شرب، وجد. فلنلاحظ حركة الفعل الماضي دائما الفتحة، فلننظر إلى الحرف الأخير كلهم فتحة. مثال: كتب، فهي هي عمل وقع في الزمن الماضي. متى كتب؟ منذ ساعة، منذ يوم واحد، منذ أسبوع، منذ شهر، لا نعلم، لكنه كتب، أي يدل على زمن الماضي. ونفس الأمر بالنسبة لرسم وبقية الأمثلة الأخرى. لدينا هذا التمرين: أدل على الفعل الماضي وفق النموذج التالي. الجملة: الفعل الماضي. حسنا، لدينا الآن الجملة الآتية: أشرقت شمس الصباح. أين هو الفعل الماضي؟ الفعل الماضي هو أشرق. التاء هنا ليست من أصل الفعل، ستتعرفون عليها في السنوات القادمة. إذن هنا الفعل الماضي أشرق، فلنلاحظ حركة آخره، حركة حرف القاف الفتحة، فإذن هو فعل ماضي. هطل المطر غزيرا. الفعل الماضي هو هطل.
ذهب بلال إلى المدرسة. الفعل الماضي ذهب. قرأت ندى النشيد. الفعل الماضي قرأ. فلنلاحظ حركة الفعل الماضي دائما الفتحة. لدينا هذا التمرين: املأ الفراغ بالفعل الماضي المناسب. شكرت، شارك، فاز، مارست. فراغ ميسون هوايتها وقت الفراغ. سنضع فعل في الفراغ. شكرت ميسون هوايتها وقت الفراغ. الجملة أصبحت غير واضحة المعنى. شارك ميسون هوايتها وقت الفراغ، أيضا غير واضحة المعنى. فاز ميسون هوايتها وقت الفراغ، أيضا غير واضحة المعنى. مارست ميسون هوايتها وقت الفراغ. إذن الفعل المناسب لهذه الجملة مارست. مارست ميسون هوايتها وقت الفراغ. سننتقل إلى الجملة الثانية: المعلمة عريف الحفل النشيط. سنضع الكلمة الأولى: شكرت المعلمة عريف الحفل النشيط. الجملة أصبحت واضحة المعنى. إذن الفعل الماضي هنا شكرت. الجملة الثالثة: التلاميذ بالمسابقة. شارك التلاميذ بالمسابقة. الجملة أصبحت واضحة المعنى. وبقي الكلمة الفعل الأخير وهو فاز. فاز المتسابق بالجائزة. سننتقل الآن إلى فقرة اللام الشمسية واللام القمرية. اللام الشمسية: لام تكتب ولا تنطق، ويأتي بعدها الحروف الآتية، وعدد حروفها 14 حرفا: تاء، ثاء، دال، ذال، راء، زاي، سين، شين، صاد، ضاد، طاء، ظا، لام، نون. مثال: التالي. فلنلاحظ لم نلفظ اللام. التالي. الزجاجات. فلنلاحظ لم نلفظ اللام الشمسية هنا، لأن التاء، الجيم حرف من حروف التاء، الزاي حرف من حروف اللام الشمسية. الصمت. فلنلاحظ هنا أيضا لم نلفظ اللام، لأن الصاد حرف من حروف اللام الشمسية. سننتقل الآن إلى اللام القمرية. لام تكتب وتنطق، ويأتي بعدها الحروف التالية: ألف، باء، جيم، حاء، خاء، عين، غين، فاء، قاف، كاف، ميم، هاء، واو، ياء. وأيضا عدد حروفها 14 حرفا. مثال: الباب، الحرارة، الورق. فلنلاحظ أثناء اللفظ هنا نلفظ اللام، لأن الباء، الحاء، الواو حرف من حروف اللام القمرية. حروف اللام القمرية مجموعة في ابغي حجك وخف عقيمه. ابغي حجك وخف عقيمه. وعدد حروف اللام القمرية كما قلنا منذ قليل 14 حرفا. إذن حروف اللام القمرية مجموعة في ابغي حجك وخف عقيمه. وبهذا نكون قد انتهينا من الدرس اليوم، وشكرا لكم.